شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم اخر ما كاين في جوهره ديال فيرزاتشي، الثمن 200 درهم البنات. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، غادي نخلي لكم التليفون ديالي على الشاشة. اخر ما كاين في الجوهرة فيرزاتشي والثمن غير 200 درهم البنات. يلا اللي بغات شي حاجة تواصل معايا. شوفوا هذا اللون وشوفوا هادو الالوان، كاين في الشيبي، كاين الالوان الترابيه، كاين هذا mauve، ال mauve بارد. الصراحة رائع هاد الثوب البنات، اصلاح القفيطنات. بما اننا مقبلين على الشهر الكريم، فنهار العيد كنبغيو نلبسو العيد 27، كنبغيو نلبسو شي حويجه بحال هكا بلديه، فهاد الثوب مناسب جدا، الثمن غير 200 درهم البنات. ثوب رائع رائع، جوهرة فيرزاتشي فيرزاتشي. هانتوما الالوان، صراحة كلهم الالوان ديالهم رائعين.